سلامات أمني لما عتمد على السوشيال ميديا أزرع بخوين زلا. زبعان سلطان نعدز كهرو تفانيلو. سراويت إرترا حيزوا كابزنا بربطات قريفو يوز خمزة قاليسو. كم أول؟ أب تشاينا بستخايد ودر إرترا بروفيشنال تقرر ما بشكلتها هينوك ملو برهان قدامي كم زوجتك. فتنا ترانا إثيوبيا تبع عدي ودب نيروا أي فلتني. أزيما كلتنا لنا سكاموداتا مسانا سنة مكتزال. سلام فتوات فلما لايك نداقبركم سبسكرايب زيكركم كأ سبسكرايب نداقبركم هانات حسابين رؤيتنا بتخمنت نداقدفكم حدشتو عنا مدب سلازلو سكاموداتا مسانا. وفراء وفرك أتبرع خاطق تخدين كم قوي خاخي ساعات يابك مع تبر خسادنا أيتها لخاودنا هاي ما نسنا لجلو وطلنا ويلا وفيكم أتوبة لحم تقو تخدينكم قوي خم كيدو كندنا يجي عد ما يهاكم أليان توليد الثمانية جهرة قلوتكم ساعتكم يقني ماني ناجي قلوتنا قلوتكم منيقوة قلوتكم منيقوة قلوتكم منيقوة نخيدنا فلمانا فيديو إيرترا نايكرت تترا أنا زعسبوع أبو حواي كبري مسأل زرياي فليته كسك كم عدري زي قمتك وقن رغيبا كبري أيو غزاك تصافف بقداي بحري نعهم ما يبولون ولدي نعنان مساء تولدي رمت حوزري أم بعلم زرب لولا انبر زي تولدي قدو زي استفالولا عبد القادر دهليو مزاب زلا صباح كم أمغنا زي تمكرولا ولدنا أنتم دك سهل دك سوا تاريخ كاب دقما يعرعر علم كم تزقدما بحرناكن علوك قريبوا لنا عدما زز نقسه أبتا منبر النحمامة عيد سيكفو زي بعد رأس تسمانا أخم أمينهم زحلفو كان عنا حيزون بقاطعنا تغلفو كي تغلطكم يوم تاريخ تتصعفو كسان دقيم هساننا حدركن الرغاغب تغوزو لنا نأما هسان زركب ماماون قريبانا تولد مسبلة أبسميات مكات قال محلا شعياتا ساعات انتاي دا دكنا كابلو نحن اسمندينا دك سبرتنا قرا حنبسينا امنوا كلكم كلينا سرع دبلومات تواهبنا الله زلع على قمت ابزي عدمينا اقدموا مناشمت صوتا قدفنا حدركنا السقاقر قلنا مسمر حدا كابراس كيسار حدا كابراس دميرا سالساينا قلعا دياسبورا موقيتنا كنرتع عما قابعيا زقول لنا يلن نتمويا شعو معس نيركم أب بحري أبيناي أوام بيناي بري تتقومن يركم مسجاجري كم هجر معس تفتيكم أبزا هجر حنباشا كله أمي كتقولوا تقواي فرسنا استنالو تلو نتجوام ماي أواي شتت أواي مجاي عبيت أقول عكحسو أب تلفزيون مراي كلا قاليفنا يا دبلومات انتي كذا زاربالو بقدمو فايل تعطي غلو كلا كابا بزينا رومي 100 مليون نعمتا 300 مليون كنكوننا تبلناسي بحر ديما كلا خلطنسي كدو أقاركم أكبو وريدنا دهسانات مساكينكم ترازو سمعوا فلما قال لي نتألا بطري تراي حزوم وحدات بغطري نتعشكات من الزمنا وأصبارو حزبا ما مينا من دعالهم برخاز وفرو لو مقدابرو عرفتني نقرو أمغا ولا أنت وزحكم بمليونات من بلكم ناجو أغراف أسرات وايك خف زنب سمتحت مش شايكا كم سأسر كان بقربيت متمات باتي نوي حزبون شاف ميسايل درونات ألنا تبلو كتسنبودو هتسانات ندرون ميسايل كلاو مداني باتي سنتيمتر كيلومتر السفرنا مسبزحنا كنو عطو كمينا قفيعكم الله زلقلق إلو سقنتكم بحري كله ملو حقي لن وي مقلو وعد إناك علي كي تتعلو استمي هزبي دانيا بلون تلو وي عشنات زي الكبو متن انت بزح كان صبوقت منا تسقا مسقوري بيت كسانا يبال دا أمبر كنت مينا ومهارمرم ودب هابونا أبو هارقم أبو خامرقي تايق بورتولونا فقر بولون خلنا خشنا مبر ولدنا دا زي فتوة حقا البونات بزي سبن أصورن تمكي إكاو كينات
بتفخرة بتتأمينا رديت كي تزاروا بيوم زرقوا مريت مغان نعنا ندخل من هتسانات مس هتساناتكم عوجكم كينات كندن نتصوت المهار نحبرا وعبيت سلام كله طعمكم حوها قربيت علم كين نبر الله ولودتات بقسانت تايكم كماتا زيني وراسوت تناسح مبر تقامت إنها اللغة أبكسات كان كله معلغة من مسعببكا فوسو ترخيبو زي بلس السعير أبحموكم تعقبو بلقواتو كدقمالكم زي تولدو إيرتاويان يقدو عدو علو قلتم يتولو حان تنزل تنتن إيرترا نغلت تترايا تتعيزاب حجرا اتحدث وو أسر نغدو اتكال آي مسا أولدو أخله كباتو الجوون كي عبارنا رسنايو عوات نعفاش ميكا زي كور عالكاتا جيجنا مبريخا زي دنن حنيتا مزعزة مزقبر كالو لنا حباي بحلاو تعوتا أهقور كسينا أعرفت هو يخبر نوس لممتا حتي تلك سلامات إذا channel زي حدث لزخونة كلكم سبسكرايب እንዳገበርኩም كمونا زغطل الفيديو خنقد كلنا أبتاينا استقايد وددر هينوك ملو برهان قدامي كم زوات تقالي صالو سكنكاتاتل ኣብ ቻይና ዝተኻየደ ውድድር ኤርትራ ፕሮፌሽናል ተቀዳዳሚ ብሽክሌታ ሄኖክ ሙሉ ብርሃን ቀዳማይ ከም ዝወፀ ተገሊጹ። ፕሮፌሽናል ተቀዳዳማይ ክለብ ኣስታና ሄኖክ ሙሉ ብርሃን ሎሚ ወጋሕታ ኣብ ቻይና ክካየድ ኣብ ዘርፈደ ሳልሳይ መድረክ ቱር ቀዳማይ ብምእታው ኣንጻባራቂ ዓወት ከም ዘመዝገበ ተገሊጹ። ከምኡውን ኣብ ዝቕፅል ቪድዮ ክንከድ ከለና ኣብይ ከም ዝተሰዓረ ገሊጹ እንዳተባሃለ ጸብጸባት እንዳገለጻ እየን። እስከ ንከታተል። ቀዳማ ሚኒስትር ኢትዮጵያ አብይ አህመድ አመመረቅ ማዕልቦ ነፈርቲ ደብረ ማርቆስ ኣብዘስ ማዕመደረ በተዘዋወረ መንገዲ ኣብ ክልል አምሓራ አጋጢሙ ዘሎ ቅልውላው ጸጥታ ኣፍልጦ ሂቦም። ቀዳማ ሚኒስትር አብይ አህመድ ብምኽንያት ኣብ ተኸለል ዝረአ ዘሎ ዓብይ ናጽነት መጓዓዝያን ናይ ህዝቢ ናይ ምንቅስቓስ ናጽነትን ብኸቢድ ተገዲቡ ከም ዝጸንሐ ብወግዒ ተኣሚኑሎም። ብሰንኪ መበሰባት ጸጥታ እቲ ከባቢ ካብ ደብረ ማርቆስ ናብ ደጀን ብመኪና መጓዓዝ ዘይከኣለሉ ደረጃ ከም ዝበጽሕውን ብወግዒ ኣመልኪቱሎም። እዚ መደረዚ መንግስቲ ኣብ ተኸለል ዘሎ ቅልውላው ጸጥታ ምዕጻው መስመራት ትራፊክን ብዕምቆት ከም ዝኣመነሉ ከም ዓብይ መርኣያ እውን ተወሲዱሎም። ቀዳማ ሚኒስትር አብይ አህመድ ኣብ ዝሃቦ ወግዓዊ መደረ ብሓባር ተቃሊስና ካብ አዲስ አበባ ዘይሰግሩ ባንዳታት ክንገላገል ኣብ ዝግባአና እዋን ካብዚ ደብረ ማርቆስ ናብ ደጀን ከይንኸይድ ተወሳኺ ባንዳታት ኣበርክቶ ምግባር ግቡእ ኣይመስልንን ክብል ገሊጹሎም። ይኹን እምበር ብዙሓት ተንተንቲ ፖለቲካን ተዓዘብትን ከም ዝሕብርዎም ቀዳማይን ልዕሊ ኩሉን ሓላፍነት ዝኾነ ላዕላዊ መንግስቲ ሰላም ሃገር ብሰላም ምሕላው ልዕልነት ሕጊ ምርግጋጽ ድሕንነት ዜጋታ ምሕላው ስለ ዝኾነ ቀዳማ ሚኒስትር ቀንዲ ዕዮ ገዛ መንግስቲ ክሰርሕ ከም ዘለዎ የማተሓሳሲቦም። አብይ አህመድ ሰባት ብናጽነት ተንቀሳቂሶም ክሰርሑ ዘይክእሉ ደረጃ መብጽሖም ዝገለጸ ኮይኑ ነዚ ድማ ፉንፉን ዘይግቡእን ክብል ይኾን ይንወዘሎም። ንሱ ትማል ሰንበት 5 ሐምለ 2018 ኣቆጻጽራ ገዝ ኣብ ክልል አምሓራ ከተማ ደብረ ማርቆስ ኣብ ምረቓ መዕርፎ ነፈርቲ ንጉስ ተክለ ሃይማኖት ተረኺቡ ኣብ ዘስማዖ መደረ ብሰንኪ ዕጡቓት ዝተፈጥረ ደረት ምንቅስቓስ ናብታ ከተማ ዝግበር ናይ መኪና ጉዕዞ ብጻዕርና ናብ ንቡር ክምለስ ይግባእ ክብል የተሓሳሲቡ። መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያ ኣብ ውሽጢ ሃገር ንዘካየዶም በረራታት ኣብ ደብረ ማርቆስ كمون قتل بيلو أب إرتراز على حدو على اللو سكن كتاتل أب إرترا عودة مصنعتي ممعبال هاجرا وبوليس مقوط صار مقبن تخايدو منستر حرشة إرترا مسود مقبن حرشان حبرات هاجرات بمتحبر أب أسمرا هاجرا وناي بوليس مقوط صار مقبن ممعبال زعلما ناي مجمرت عودة مصنعتها كايدو أب منستر حرشة وانا دايركتور كفلي أقل قلوت قطوطور هاي تتخلى أب مسكنا أب مخفة مدارهم عودة مصنعتها مقصلتان أب زحلف عمد أب دحننات قطوطور المقبي نت فخلو مدارك تأكلت نمو وهاد زيتا قبرت سعر مقصلتان معرف المقان قليتم اتي نيمو داتا علاماني ارترا حقراو بوليسي مقصد سعر مقبي من داف مقانونا ملكيتم اي تتخلى ابت وساخي اتي مسفاون حقراون علم لخاون مدارك تأكلتن بمو وهاد زمع بزالو بوليسي حقراو حق مقبن من داف كام ممرحي كام زقلقلون قليتم ويزارو اريلا قليني وكيل فاو اب ارترا منقستي ارترا نزيقانات دحنة تريتن مقبي زرقاق السرعة مقبن منات
ንዝገብሩ ጻዕርታት ተወፋይነት ንኢዳ ንሳ እቲ መስርሕ ፖሊሲ ኪኖ ቴክኒካዊ ኣገዳስነቱ ንውሕስ መግቢ ጥዑያት ስድራ ቤታት ዝሓይሉ ትካላት ከምኡን ኣብ ሕርሻታትን ዓሳን ዕዳጋታት ስድራ ቤታትን ማሕበረሰብን ዘረኸብ ስርዓት ዝያዳ ምትእምማን ዝውክል ሃገራዊ ተወፋይነት ከም ዝውዕል ኣስሚራትሉ ወይዘሮ ጊለኒ እቲ ፖሊሲ ዘመብዕለሉ ስትራቴጂካዊ መስርሕ በመዘርዛር መስርሕ ፖሊሲ ክሳብ ዝውዳእ ዘይንቕንቕ ደገፋኦም ደጊማ ኣረጋጊፆም ኣብቲ ናይ ምጅማር ዓውደ መጽናዕቲ ሃገራውን ኣህጉራውን ኪላታት ምኽርትን ብዛዕባ ህልው ኩነታት ስርዓት ምቁፅጻር መግቢ ኣብ ኤርትራ ኩነታዊ ትንተና ሕግታት ስርዓት ምቁፅጻር መግቢ ኣህጉራዊ ብሉፃት ኣሰራርሓታት ከምኡውን ቀንዲ ብኣታታት ንድፊ ፖሊሲ ኤርትራን ዝምልከት መግለፂታት ቀሪቦም ተሳተፍቲ ኣብቶም ዝቐረቡ ጽሑፋት ዓሚቕ ዘተውን ኣካይዶም ይርከባሉ እምበርከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለናዮ ዜና ነዚ ይመስል ነይሩ ብኻልኦት ዜናታት እስካብ ንራኸብ ሰላም كمونا زعزل فيديو هنكر كلنا على السوشيال ميديا حلف كل زرقب كواحد فيديو لا نسوون جنرالات إيرتراز قبروا واحد وقع له سكن كاتاتل كم دازم لكم يا تعدمي سدرانا رسينا من نابرونا فوق إلنا خنينا إن أبز مسينا أبز تولدنا مالتي أبز حقي خنا أبز قالك أخم تنبرنا حبرة السبب أبز تمرعنا أبزي الله تاستيج مرعويتنا 54 سندي تمرعنا 200 شمونتن سب مالتي سبيتي سيني أنبو أنا بالله تازا مرعتي تازا سبيتي تبلكو بزلها كابتلها لا كنت ايش حسبي مرعنا خبير كاف رغبه تحيوتنا سدرانا أبزي أين حلفنا كابات بلص هيوتنا حلفنا موت الله تزبلص هيوت كالله خلت اكستريمي تزبرت اخويناتن نابرا نابزيو تزبلص ني حوس مستنسنتنا مستي ادمينا خا تزبلص هيوت كا جعوز نبرنا كم دازم لكم يا تعدمي سدرانا رسينا من نابرونا فوق إلنا خنينا إن أبز مسينا أبز تولدنا مالتي أبز حقي خنا أبز قالك أخم تنبرنا حبرة السبب أبز تمرعنا أبز الله تاستيج مرعويتنا 54 سندي تمرعنا 200 شمونتن سب مالتي سبيتي سيني أنبو أنا بالله تازا مرعتي تازا سبيتي تبلكو بزلها كابتلها لا كنت ايش حسبي مرعنا خبير كاف رغبه تحيوتنا سدرانا أبزي أين حلفنا كابات بلص هيوتنا حلفنا موت الله تزبلص هيوت كالله خلت اكستريمي تزبرت اخويناتن نابرا نابزيو تزبلص ني حوس مستنسنتنا مستي ادمينا خا تزبلص هيوت كا أبي أحمد تاجمد نداس ببعيد خرزله أو كساد زتواب عليه نداس ببعيد خرزله بعليه أو قرب أوان مريت تجري أنت زي تمليسو انتهي فتوى خلي مرد أثلني زحسب وزلوا بس إحنا يلنا ده دبيت سلزغانة السيون زتوان نبرز يكون ما سي هذه مزول هو كم زهدم تجراوي كويت ما نسي كم زبالة إلا ما نسي شرارو مسجانا استلقى سلون نزيو جيجنا سلزغانة مسجان خوينو تاخونا تحت سلز عليه بزغانة زيو تخل أي جيجا زيو اتصال ساي جيجا نسوداني خاد اللو زبلي قلت انت قال عند هذا القيد كمونا زغزل فيديو هنكر كلنا سراويت إيرترا كم مريت تجراي وتصخم زلو توهابا حادث وصازينا له سكان كاتاتل ኣብ አዲስ አበባ ዘለው ነበር አመራርሓ ክልል ትግራይ ሕጅውን ሰራዊት ኤርትራ ሒዝዎ ኣብ ዘሎ ቦታታት ከም ዘይወፀ ንሶም ኣብቲ ሰራዊት ኤርትራ ሒዝዎ ዘሎ ከባቢታት ተወለድቲ ከም ዝኾኑን ነዚ ኣጸቢቆም ከም ዝፈልጡ ኣብ ዝገልጽሉ ዘሎ እዋን ምክትል ፕሬዝዳንት መንግስቲ ክልል ትግራይ አቶ አማኑኤል አሰፋ ኣብ እዋናዊ ጉዳይ ምስ ድምፂ ወያነ ኣብ ዝገበሮ ቃለ ምሕተት ጽባሕ ሙሉእ ቃለ ምሕተቱ ኣብ ዝፍነወሉ ተቆሪጹ ኣብ ዝወፀ ሰራዊት ኤርትራ ሒዝዎ ካብ ዝነበረ ቦታታት ገዲፉ ይወፅእ ከም ዘሎ ገሊጹ ውድብ ህወሓትን ሱዳንን ኤርትራን ጥምረት ፈጢሮም ንዓይ ከወግእኒ ይሸባሸወለው የሚሉ ተዛሪቡ ነይሩ ምስ አርኤስኤፍ ኮይኑ ዓለም ሙሉ ዝመስከረሉ ማለት እዩ ኣብ ኢትዮጵያውን ማዕጠቅን መሰልጠንን ቦታታት ተዳልዩ ባዕሉ ፀላእ ገይሩ ከጥፎም ዝንቀሳቀሰሎም ዘሎ እዩ
ደቆም ሃፍቶም ሰናው ዘይ ወዲ ሰባ ይዘሎ ኢሉውን ዝተዛረበሉ ኩነታት እውን ኣሎ ትግራይ ዘለዎ መራሕትስ ደቆም መንሽቶም ወይ ገለኦም ቤተሰቦም ዝተወሰነው እዚ ዝተወሰኑ ወፃኢ ከም ዘለዎ ንፈልጥ ኢና ዝብል ዘረባ እንታይ ናአሬ ናጎስጎሰውን ይገፎም ያስሮም ከም ዘለውን ይግለጽ ኣሎ ልዕሊ 300 ኣብ ሓንቲ መዓልቲ ተኣሲሮም ዝብሉውን ኣውፂ ነይሩ ኣብ ሃሁለት ዝበሃል ይጫወቱ ይሰቱ ገለታት ነይሮም 5-6 ሰብ ኮይኖም ማለት እዩ መጽኦም በቃ ተጋሩ መንነቶም ተጋሩ ብምዃኖም ጥራሕ ትግራይ ናተገፈፈ ናብ ቃልሲ በሓይሊ ኣቱ ዘሎ ዝኩነታት ኣሎ እዚ ንኽብሪ ህዝቢ ትግራይ ይምጥን ዶ እታ ጸገም ትኸውን ጸረ ዲሞክራሲያዊ ብዝኾነ መንገዲ ግፋ بخمس من قدي تقال لا هنا صحيح قال مريض كاي بكن أدلاينة زي أواج كمين بقلاص قال بتزق أو ما زال سو أو نور كنا تحت كوين سلاز حسب زلاي كم زول المخال وتصعت تاتون اللو سلازي مزياتهم كما يو حبير صرح زلو نعم عراب تقرأ كي تملس زي هم حراك كنا كل يكون نحزي سرعة بلصقنا يخل كيلوني سلامات إذا channel زي حدث لزخونة كلكم سبسكرايب نداقبركم كمون نزغط الفيديو خنكر كلنا حدث على إرترا كوز عالم زيات سبابيتو له منيو اسكن كاتاتل زعلم لعل حق تفطرون لعل فطارن زمت أكل ولا حنت يلن أب علمنا زتفلا ليس بسلطان حالاتنا بهالتسبات أب على كارو تزتاتن كارو تهاجراتن أهي بدلاتن أدرعن كفتمو نرينا حدا كديوم سنيتر من أمريكان أم محدار دونالد ترامب زل على الواز نبرو سنيتر جراهام زحال في 24 ساعات كاب زعلم بموت كم زتفلي مراقبيتات نا أمريكان نا معربة وعلمن عبيت الرستات مهب زيناتات الناس رحلون الناس تبالون يركب اللواء إذا بعد سلطان من أمريكا أبدأ فلسطين إيران كمون بتماساسالي أبدأ إرتها جرنا زنبرو الراية سيطانويو إذا سبزي أبدأ فلسطين أتوميك بومب كزنبالو إيران ملو بملو كدم سالو أكبر هيبوز نبرة أكاد عريتوتات زفلت سبيو إذا سبزي أبدأ هجرنا إرتان تتابان تتارارن مرجتيتات زنبرو خينو أبدأ إرتان الجيران كلا نجراتن مع نقطات النخمة بدحريت كوينو زلف زنبرة سبيو حيالي زتنكف يبلين زبل زنبرة زبع السلطان حق تفترو كوينو كابز عالم تسنابيتون بموت تفليم يركبالو دحرموتو مراغبيتات عالم نا أمريكا زيكونه تكساراتات نسرائيلن سب سلطان نايت هاجرن عبيت كساراتات أقاتيمون كبلان سبتابات زسر حزلوا مقنياتو زبع السلطان من أمريكا لعل إسرائيلاوي بمخان تهاجر كاب أمريكا أدلا يزبحال وتهدرو حاجزات كتركب إسرائيل أبزت فلالي كفالات عالم تكايدو وتهدرو سرعيتاتن مدكعتاتن يحيلا نخد كتلو كتبابع تنحى سلازخنا زبع السلطان نعدز جهرو هجرات قرن أفريقيا بغيناتنا تحرسا كفرسان كنكت قطعن كلوا إرترا بولو خلا أبحبرات هجرات أبزبرخ منبر كبر زقم متى دمسي أبسو من زرخي بالله أبتي سولوس كلتا سنة إسرا شدشتن تخيد أخي بحفظ شاو قباي إرترا مسكالوت هجرات مخن نايزمت زلو مبل 80 حدا سروع أخي بحفظ شاو بايتو حبرات هجرات مكت البريزيدنت وين أخت مرحو زخلا حلاف النت تركي بالله عليك حبوي تقرأي تخصصية أو سودان بجبوط جن كاب بحر دار ناتل على نايدرون دبداب زفتسم زلو كاب أسوسان ناتل على نايدرون دبداب كاب وندر ناتل على بعلوون كفلت أراتون سراويتون عسليفو سفيح وج زكايد زلو نايت زكايد زلو نايت سنة منقص يغتسل مخنياتو تناي سودان نلعلو زلنا نايزو أبزو زوا زفتر قوانتي لهم سلازو قمتو ني إرتراون بعلي ناي كأيح بحر أجندا زلعلي ناي إرترا لألونت حتو زلعلي بزرون بطعنا بزلو وقانقوان درينايو ناي جونسايد قانقوا خيترفه بالعلم زي إرترا ستقمه 3 مليون عامت نحنا بحد عامت الولدو مخنياتو ناي بالعلم زي تقرأي جونسايد زفتسم أكل أو خيف تحفتسم كم سلز فلت أزي كله زجبره كل عينت من كسرات زجبر حيلي يلا نزي أبزي زوج أكل هذا يلا سلزي يلا مالته زي
بتعم أدلو لون هزب تقرأون فتحون يخونن ترى يخونن بتعم حد كنيا نجري مغنياتو زين ما بقسي تجارو بقى نحرز وعد زي فتسم كوينسي نمعرب تقرأي كنكساس نتاي الناس تاخذ جورنا خمس خول نتاي خمس خول بلعل هزب تقرأي إمبر أبلعلي دبرتين وبلعلي من جورينو التور ورا أمني أيقونني أبلعلي إتى أبكيندا زنبر زلو إتى أبلعلي تخيلوا مننتو أبهلو أمتفان نلاون زلو هزب تقرأي تفتسم إلى زعم سلامات إذا channel زي حدث لزخونة كلكم سبسكرايب እንዳገበርኩም فتنا أنا إثيوبيا تبع العدي ودب نيروا أي فلتني أي نبران نمت أو نايكلواني إرتراويان نودب نايلو من حدا زك على سو زواجو خوينو نحنا تجارو خم تجارو من أنت تأمنا من أنت ربحنا خنود أب جوني إرتراوان كنا طرحنا خنق على السجن صباح من قصدي إرترا إثيوبيا عسب كتكمل تخلي هيلو ده حجوتي ونحنا لما عسب ناي توريزم كوينو إثيوبيا بواسع راح تتكلم عن لوالنا إثيوبيا حسب تقييمها لمنجس إيرترا 2 بليون ندير تخفل كينا نحنا تجارو دما لمنجس إيرترا حسب ناي توريزم طرح غيرو إثيوبيا تودب تخيت تقيمته له 4 بليون 5 بليون لمنجس إيرترا نكفل كنكل لنا ناب كمزي عينت التحساسوا إيكونومياوي التحساسوا وبوليتيكال إيكونومي نابزينا خدمت زلنا نايلو معنت مدب زي مسل نيرفتهم تقني لتسفاي قبر باي